اخوان راه من ضروره انك تقدم الشيح للدجاج ديالك. الشيح كتشد واحد الغلاي كتطبخو وكتخلطو مع 5 يطرو وكتعطيه للدجاج ديالك. الشيح راه كيقتل الديدان، كيحافظ على الدجاج من بزاف د الحوايج. تفهمنا؟ الشيح راه ممتاز بزاف للدجاج ديالنا، فلهذا اعتنيوا بالدجاج ديالكم، عطيوهم الشيح، عطيوهم الماكله تهلاو فيهم مزيان، وان شاء الله غادي يكون الخير. هادشي اللي كاين اخوان، تبعوا معايا الاخر.